السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أميرة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا غادي نوجد معكم كيك بالسيترون، كيجي لذيذ بزاف. نخليكم مع المقادير طريقة التحضير. بالنسبه لمقادير الكيك غادي نحتاجو كاس ديال السكر سنيده، عندنا نصف كاس من الزيت النباتيه، عندنا كاس ديال الحليب، والكاس يكون صغير ماشي ديال العنبه، عندنا جوج بيضات وكيس من سكر الفانيلا وكيس من خميره الحلويات 7 غرام و250 غرام ديال الدقيق. وفي اناء غادي نضيفو فيه البيض والسكر وسكر الفانيلا، وغادي نطربو هاد المكونات مزيان حتى كيندمجوا مع بعضياتهم وحتى كيتغير اللون ديال البيض وكيولي اللون ديالو اصفر فاتح. هاد المرحله مهمه في الكيك هكا باش كيجي لنا الكيك خفيف. ونستعملوا من الاحسن غير الطراب اليدوي احسن من الطراب الكهربائي. من بعد ما طربنا البيض ديالنا مزيان حتى صبح لينا على هذا الشكل اللي كتشوفوا معايا، غادي نضيفوا عليه نصف كاس ديال الزيت ما يعادل 5 المعالق كبار ديال الزيت. بالنسبه للناس اللي ما عرفوش العبار بالكاس 5 المعالق، ونحاولوا ما نكثروش الزيت حيت حتى هي الا كثرناها ما كيجيناش الكيك خفيف، كيجي الكيك بحال مدقص شويه. وغادي نطربو مزيان، ومن بعد غادي نزيدو عليه الحليب اللي عندنا كامل وغادي نطربو. ومن بعد غادي نبدا كنزيدو الدقيق، حتى الدقيق حتى هو راه حسبته معكم بالمعالق باش حتى الناس اللي ما كيعرفوش شحال الكميه ديال الدقيق غادي يعرفوها. هنا عندنا انا استعملت هنايا 9 ديال المعالق كبار كيكونوا عامرين كما شفتوا معايا، المعلقه راها كبيره وكنعمرها مزيان. المهم كنزيد شويه ومن بعد كنزيد الكميه الاخرى، وفي المجموع 9 ديال المعالق كبار ديال الدقيق، ما تزيدوا عليهم ما تنقصوا منهم. ومن بعد غادي نزيدوا الكميه اللي بقات لينا، ما كنديروش هاد 250 غرام ديال الدقيق كامله، كتبقى النتيجه تقريبا واحد معلقه كاتشات هكاك. وغادي نخلطو مزيان كما كتشوفوا معايا حتى كنحصلوا على القوام ديال الكيكه اللي كيكون خفيف وما كيكونش ثقيل بزاف. واخر اضافه غادي نضيفها هي الخميره الحلويات، هي اخر مرحله. وغادي نحركو مزيان حتى كتندمج لينا هذيك الخميره مع الخليط ديال الكيك. ونجيبو مول، اي مول على الشكل اللي بغيتو نتوما، كدهنوه بالزبده والدقيق وكنفرغوا فيه الخليط ديال الكيك كما كتشوفوا معايا، وندخلوه الفران اللي يكون بارد ما يكونش سخون. تقريبا غتاخذ لينا الوقت واحد 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. والفران كنقصوا النار، يعني النار كتكون مهيله ما تكونش مجهده باش طيب لنا الكيكه على خاطرها. ونتلاقاو مع المرحله الثانيه. وبالنسبه لمقادير الكريمه غادي نحتاجو كاس الحليب، كاس من عصير السيترون، عندنا 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، وعندنا ملعقه كبيره ونصف من النشا. وفي كاسرول غادي نضيفو فيها عصير السيترون، وغادي نزيدو عليه كاس ديال الحليب، وغادي نزيدو عليه كذلك السكر والنشا، وغادي نحركوهم مزيان ونوضعوهم فوق النار اللي تكون مهيله مع التحريك المستمر حتى كتعقد لينا الكريمه كتولي واجده. بالنسبه للناس اللي ما عارفين شنو هو عصير السيترون، فالسيترون معروف، كناخدو حبه السيترون اللي كتكون متوسطه وكنطحنوها مع نصف لتر من الماء، كنضيفوا لها كذلك السكر، وقبل كنقيوها كنحيدو لها القشره وكنحيدو لها العلف وكنطحنوها، من بعد كنصفيوها وكيولي عندنا عصير سيترون. من بعد ملي كنوضعوا الكريمه ديالنا فوق النار كما قلت لكم كنستمروا في التحريك المستمر والنار تكون مهيله، ما نغفلوش عليها باش الكريمه ديالنا من التحت ما تحرقش، وكنستمروا هكا في التحريك. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم لوغو ديال السيترون ممكن في بلاصه الحليب كتضيفوا 2 كيسان ديال السيترون. وبالنسبه للناس اللي ما كيقدروش على لوغو مجهد كيديروا كاس ديال الحليب وكاس ديال السيترون. هنا الكريمه ديالنا راها واجده كما كتشوفوا معايا وعقاد. وهنا من بعد ما كنخرجوا الكيك ديالنا من الفرن كنسقيوه بعصير السيترون كذلك باش كيجي شارب هذاك البنه ديال السيترون وكيجي طري وهشيش.
اول حاجه غادي ناخذ فرشات وغادي نثقبوه مزيان مزيان باش نضمنوا ان هذاك العسل كيدخل لكاع البلايص في الكيك. كما كتشوفوا معايا انا هنا كنثقبوه مزيان، وغادي نبدا كنسقيه بهذا العصير ديال السيترون كامل على هذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. ومن بعد ما كنسقيو الكيك وكنتاكدوا انه بارد، كنخويو عليه الكريمه اللي وجدنا كما كتشوفوا معايا، وكنحاولوا نقادوها على الجناب كاملين وندخلوها الثلاجه تبرد وتقبض في راسها. ومن بعد نتلاقاو مع الشكل النهائي، والتزيين كيبقى لكم حريه الاختيار. انا فقط غادي نزيد عليها شويه ديال الكوك من الفوق، وانتم غادي تبقى لكم حريه الاختيار في التزيين، ممكن تزينوها باش ما بغيتو. انا فقط درت الكوك حيت كيتواسى مع نكهه السيترون. ونتلاقاو مع الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. كنتمنى يعجبكم، فعلا كيستحق التجربه وكيجي لذيذ بزاف وكيجي شارب هذيك الكريمه وهذاك اللوغو ديال السيترون. العشاق ديال السيترون اكيد غادي يعجبهم. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، يكون خفيف على قلبكم. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو لي لايك وكومونتير وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. واذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي كنتمنى تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله وحفظه.